السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. أخواتي الكريمات، إخواني الكرام، شكرا جزيلا على دعمكم وعلى تشجيعاتكم وعلى تعليقاتكم الجميلة اللي كتشجعني وكتخليني نزيد نحط لكم وصفات ونصائح جديدة. اليوم إن شاء الله الرحمن الرحيم غادي نحط واحد الوصفة لعلاج السعال أو الكحة بصفة عامة. أنا سبق لي من قبل حطيت واحد الوصفة لعلاج السعال أو الكحة الجافة، ولكن عندي واحد الإشكال بسيط في الدار، هو أن الابن ديالي كيعجبوه الوصفات اللي يكونوا حلوين، باغ البنت ما كيعجبهاش داكشي اللي حلو. سكيفي كان كيخصني نشوف ليها شي حاجه اخرى ما يكونش المذاق ديالها حلو ومجهد عليها. وبالتالي اعطتني واحد الصديقه ديالي الله يجازيها بخير هاد الوصفه هذه اللي هي ما فيهاش شي حاجه حلوه وهي مملحه في نفس الوقت مالحه. هاد الوصفه هذه ان شاء الله كتكون من 3 مكونات موجوده في اي منزل وسهله وبسيطه. اول شيء هو معلقه كبيره ديال زيت الزيتون، معلقه صغيره ديال كمون مطحون، وفرماجه جبن مثلث. كناخذوا هاد 3 العناصر وكنمزجوهم بهالطريقه هذه. انا غادي نصور معكم الوصفه. ناخذوا الفرماجه، كنزيدوا عليها هاد المعلقه ديال الكمون والملعقه ديال الزيت صافي، وكنمجزوهم بحال هكا جيدا. اذا كما قلت ملعقه كبيره من زيت الزيتون وملعقه صغيره من كمون مطحون وفرماجه او قطعه جبن مثلثه، كنمجزوهم جيدا. اذا اخواني اخواتي، كما قلنا خدينا 3 العناصر اللي قلت لكم، اللي هي ملعقه كبيره من زيت الزيتون وقطعه جبن مثلثه او فرماجه مثلثه وملعقه صغيره من الكمون المطحون. كنخلطوهم جيدا حتى كنحصلوا على خليط بهذا الشكل هذا صافي. كنعطوه للمريض اللي كيعاني من السعال او الكحه، كنعطوها ليه هاد الوصفه هذه قبل النوم مباشره. كنعطوها ليه كي ياخذها كي يدخل الفراش ينعس صافي. 1 يومين ولا 3 ايام كيجيب الله الشفاء. المفعول ديالها سريع تبارك الله، والمذاق ديالها جميل. يعني الناس اللي ما كيتقبلوش هذيك الوصفه الاخرى الحلوه، راه حتى هي فعاله اللي كنت عطيتكم ديجا ديال سكر كلاصي وزيت الزيتون. اللي ما كيتقبلش المذاق الحلو ديال هذيك الوصفه اللي فيها سكر كلاصي وزيت الزيتون ياخذ هذه الوصفه هذه، راه حتى هي جميله جدا وجد فعاله تماما بحال الوصفه ديال السكر كلاصي وزيت الزيتون. كنتمنى تجربوها نال اعجابكم وتشافيكم باذن الله تعالى. وكنشكركم جزيل الشكر لانكم تبعتوني حتى لهذه اللحظه من الفيديو.
كنشكركم وكنضرب لكم موعد جديد ان شاء الله. شكرا على دعمكم، وشكرا اللي غيلتحقوا معنا جدادين ان شاء الله تعالى. شكرا جزيلا، والى اللقاء في وصفة او نصيحة مقبلة. الى اللقاء.